ففي سنة 2020 جيت توقف النشاطات التجارية، فكان عندنا حدث اسمه كورونا، حدث كبير على مستوى الجمهورية، ما كانش فيه ظهور حالات لسه في الغربية، قمت جاي كاتب حدث عن ظهور يعني كانت حقيقة يعني. لا ما كانش أول حالة كورونا، كان حد كتب قبلية إن في حالة كورونا. أنا بقى كان عندنا حدث كارثي هنا في كورونا، كان في شاب من قرية في طنطا أصيب بكورونا، فكانت اياميها انت اللي يعطس جنبك انت فاكر احنا ما بقالناش كتير، انت كده كانك بالنسبه لي شخصيه اجري، اللي هو الشارع كله هيسيبك ويجري، وباء بقى ومنتشر وبتاع. ففي ولد اصيب بكورونا من قريه في طنطا، قام جاي رايح كشف، طلع التحليل بتاعه ايجابي، فعايزين ياخدوه يودوه العزل. فكانت الناس ما عندهاش ثقافه، ده حدث جديد لسه ما حدش عنده ثقافه يعني ايه كورونا. فقام الولد هربان من المستشفى ورايح على بيته، وعمل ايه كمان، ما سكتش على كده، ده عمل احتفاليه ان هو ما عندوش كورونا ووزع شربات ونزل وعمل والله العظيم. فانا بقى الايه كان قريب، فقمت كاتب حدث كامل عن الموضوع، وان ده حدث كارثي، والطب الوقائي جوه، والولد هرب والله لا كانت قصه كوميديه كده، هرب من البيت اصلا، اللي هو يا ابني انت مصاب يا ابني. فلا لو عامل احتفال الطب الوقائي جه، فخدوه فكرني بنقطه الصعايده اللي استخبوا في البوكس. فخدوه ودوه على مستشفى العزل. كنت انت كتبت عن الحاله دي؟ كتبت عن القصه اللي انا بحكيها لك دي، كتبتها صحفيا. المهم عدي بقى فتره كورونا. حصل بعد فتره كورونا بقى ان انا زي ما بقول لك كده، اللي هو في مناقشات ما بيني وما بين مجال الاعلام، بس مش عايز اخوض فيه لان انا بقيت مسؤول عن بيت واسره وخلاص بقى، دي الحياه العمليه، والاعلام عايز جهد رهيب جدا يا استاذ محمد. يعني انت بتتكلم في مجال عايزك تبقى باورفول زي ما بيقولوا ومركز وحاجات كتير. زهقان، دربت ناس كتيرة، وكنت خلي بالك وانا في الكلية بقى باخد خبرات انقلها للطلاب وزمايلي، واخد منهم ناس اوديهم اماكن. عارف انت اللي هو فكرة ان انا عايز مجال الاعلام يسيطر، عايز الناس اللي حواليا اللي عنده موهبة ينميها، عايز نعمل تشبيك ما بيننا وما بين بعض ونعمل حاجة كويسة. فتعبت وجهدت بقى خلاص، فجالي بصراحة مجموعة شباب، وده بقى شق جديد هقوله هيفيد يعني ناس كتيرة جدا من ولاد مجال الإعلام والقائمين على الملف التدريس الإعلامي على مستوى جمهورية مصر العربية. فجالي شباب من تربية نوعية، كنت طول عمري بشتغل مع الشباب بتوع آداب، أدرب منهم ناس، نشوف مين الأفضل، نطلع مراسل من مراسل لجريدة تانية، والموضوع بياخد دورة كبيرة إن أنا أعد واحد مراسل، الموضوع كبير. فلقيت شباب من تربية وعايزين نتدرب عندي، احنا سامعين عني، قلت سامعين عني، فزي ما انا كنت بروح لناس تانية، فمصممين ان انا ادربهم، فانا عايز اخلص منهم، وجابوا رقمي منين وجابوا الفيس بتاعي والبروفايل، فيلفوا ورايا، لا هنتدرب يعني انت اللي هتدربنا يا جماعه، انا خلاص بقى روح شوفوا في صحفيين تانيين وفي اعلاميين تانيين، هتدربنا يعني هتدربنا عشان. فلقيت الاصرار عندهم هيوصلهم لحاله النجاح، بدات ادربهم. لقيت الشباب بدات ان هي تثير ضجه صحفيه واعلاميه في المحافظه، بداوا يجيبوا احداث حصريه، سبق وانفراد، بيحققوا حاجات كويسه. فقلت لا اقعد معاهم واشوف بقى. لقيت الفرق بقى بين تربيه نوعيه طنطا واداب اعلام طنطا، يمكن ده نموذج مطبق على مستوى الجمهوريه، فرق شاسع لما تبقى عايش في النظر البحت. ودكاتره الاساتذه الجامعيين في تربيه نوعيه انا بقدم لهم كل احترام وتقدير، هم مش اساتذتي ولا درسوا لي، بيعدوا الطالب ان هو يبقى اعلامي، بيدوا له مشروع تخرج يشتغل عليه بنفسه. فالشباب دول طلعوا عندهم كم حماس رهيب. وقولوا لحضرتك بقى على حاجه كمان، في قضيه بسنت المشهوره دي، كانت بدايه الغربيه بالنسبه لي. قضيه البنت اللي اسمها بسنت بتاعت الابتزاز الالكتروني اللي كانت من كفر الزيات، القضيه دي بالكامل كانت طالعه من الغربيه نيوز، وكانت الغربيه نيوز دي مش تحت الانشاء، ده مش موجوده لسه، مجرد بيدج عليها 17,000 متابع، حاجه لا تذكر يعني. فلقيت بنت من اللي بتتدرب معانا وهي ما زالت معانا وشغاله معانا، اسمها اسماء موسى من كفر الزيات، مصممه ان انا اروح اشوف الحاله دي بنفسي. دي كانت حاله انتحار عاديه وكتبنا عنها، بتتكلمي فيها ليه، اهل البنت ومشاكل وبتاع. فرحت اشوف الحاله، لقيت الموضوع حاجه تانية خالص اللي ظهر للميديا بعد كده او للاعلام. فكتبت تقرير كامل عن الموضوع، وبعدها القضيه بدات تنتشر على مستوى الجمهوريه والوطن العربي كمان.
بدات انتبه لان الشباب دي تقدر تحقق حالات نجاح من خلال لو اديت لهم فرصه والدعم، واللي انت كنت بتعمله في الكليه لو عملته مع الشباب دي هيقدروا ان هم ينفذوا حاجه على ارض الواقع. اديت لهم بيدج الغربيه نيوز، وعلى فكره الحدث ده تم تداوله على كافه القنوات التلفزيونيه والفضائيه والجرايد بلوجو الغربيه نيوز. المسج بتاعت الرساله الورقيه اللي البنت كانت كاتباها انا خدتها عشان اكتب منها كمان نص الرساله دي صحفيا، وحطيت عليها لوجو الغربيه نيوز لاني كنتش لسه عندي مؤسسه ودول شباب ومش هينفع اسرق مجهودهم يعني وانا بدربهم، فكتبت لهم التقرير وحطيت لوجو الغربيه نيوز ورفعت الموضوع، فبدات القنوات تاخد الموضوع بلوجو الغربيه نيوز. واستمرت بقى الى الان الغربيه نيوز شغاله بدات بمراسلينها تطور من نفسها شيء فشيء وتجمع معدات قليله جدا اقل من اللي حضرتك بتصور بيها، واللي هو يعمله من اللا شيء حاجه.